أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صلوا على الحبيب. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. أحسنت. شرفتنا يا حبيبي. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه
ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الورش طريق الأصبهاني لا يمد يقصر لابد وأن نعرفه. الأزرق طويل مد، الأصبهاني الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. اذكروا الله وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم ما شاء الله. معنا علماء قراءات وشيوخ في الفقه والتفسير وعلوم القرآن، ومعنا قراء أمجد، ومعنا قراء منير الشيخ كمل الشيخ عبد الحي شيخ كبير، تعرفون القراءات والمقامات والتجويد والتفسير. الجلسة مباركة، الجلسة مباركة يحضرها سيدنا رسول الله هو مع الذاكرين. نسأل الله الله يحفظه. آمين آمين آمين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم يا رب آمين. سيدي ما شاء الله. بارك الله فيك. اللهم تقبل آمين. واجعلنا من المقبولين آمين. الفائزين آمين. الفرحين المستبشرين برحمة الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي صلوا على سيدنا النبي. كريما. يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي
الله أكبر. الله أشعر بسيدنا رسول الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا ما شاء الله جميل ما شاء الله. وبشر المؤمنين بشرنا بالجنة. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع توكل على الله
بهذا المقام. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين هذا أستاذ يحضر إن شاء الله رسالة ودع عذابهم وتوكل على الله وتوكل على وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عليهم وتوكل على ودع عليهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم الفاتحة الله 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 هذا المكان مبارك وأنا جئت إنجلترا بريطانيا 3 مرات قرأت في مساجد كثيرة مع الشيخ ميكائيل الشيخ أبو آل الشيخ أمجد المشايخ هذا المكان فيه بركة وفيه ملائكة وفيه أرواح طيبة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة شكر الله لكم جميعا ولمولانا الإمام العالم شكرا السلام عليكم